اصلا انت ما تبانش. ها؟ انت ما تبانش. ما نبانش انا. هيا ديرها. صحيتو يا الخوا، هاوليك revenons. Revenons, ما revenons ما والو. Voilà, c'est pour vous faire un petit salut, un petit coucou. نسلم عليكم كاع اللي عقلونا، اللي ما عقلوناش ما يعرف خير، و les anciens سلموا عليكم كاع sans exception. Les anciens شكون؟ الكليكا. اعطينا يقولوا. ها؟ صالي يقولوا الكليكا تاع بكري. صالي. الكليكا تاع بكري حشيشه واصدقائي واللي disparu ما كناش كاع سمعنا بهم. Voilà. شكرا جزيلا، ونحن سعيدون عندما نلتقي، ونتمنى ان ترجع الى يوتيوب. ان شاء الله، ونتمنى كل خير للجزائر ان شاء الله، الامة complète. واش من امه هذه؟ امه الجزائريه؟ الامة كاع الجزائريه. واش من امه؟ شكون الامة هذه؟ يفهموا. لا احنا الجزائر. بلادنا ان شاء الله. Voilà, c'est ça، هذا هو. ان شاء الله هاد la transition تجوز على خير، وربي يحفظها ان شاء الله ويحفظ ولادها الجزائر و partout dans le monde. ونتمنى لكم الخير ان شاء الله في هذا العام الجديد، وان شاء الله يجيب لكم الخير والهنا والسعادة و l'euro والدراري لا الدراري بزاف بزاف. والبهجة والسرور ان شاء الله. هذه. شكرا جزيلا. الله يسلمك.